المرأة بطبيعتها تبغي من داك واحد شوية يجرجرها، تبغي شوية واحد يجيها ساهل، تا يقولها نبغيك، زعما كلش ساهل impossible. تبغي شوية تعب، تبغي تحس بالتعب. La preuve، وحده شا قالت لي؟ قالت لي كيفاش ندير باش ما يزيدش يعيط لي؟ المراة تبغي هي زعما تجري زعما تاني من الراجل، والراجل تاني يبغي كيما هكا يركض وراء الفريسه. هي كيما هكا، هي الدنيا كيما هكا. كي تجيك بالساهل، كي يجيك الراجل بالساهل، مانيش عارفه عليها، هكا قاعده. كي يجيك الراجل بالساهل، شوفي بالساهل هكا وتشوفيه، تحسي روحك لا ما تعبتيش، تموتي تموتي على الجرجير سيداتي، تموتي شوية تحسي بهذيك الجرجير وتجري مورا، الو والله ما نعاود والله ما نزيد، ça y est. ايوا الراجل تاني les messages، يعجبني الراجل كيقعد يحلل في المراة حوايج ديالو، ما تقولوليش لا، يقعد يبعث لها في les messages عمري كش ما خصك، ça y est سامحيني. هو كي يديها لدارك ديك عمري يخرجها منها قريت قريت، ارواحي تشوف، ياه خليتيني نحلل فيك، ارواحي تشوف. والله كاينين الرجال وكاينين نساء تاني.